تمارين على المعادلة التفاضلية الغير تامة. تمارين على المعادلة التفاضلية الغير تامة. أوجد حل المعادلة التفاضلية اللي هي 3xy زائد y تربيع dx زائد x تربيع زائد xy dy تساوي 0. الحل هنا طبعا بنختبر ما إذا كانت هذه المعادلة تامة ولا مش تامة. ديت اللي هي عبارة عن n of x و y، وديت عبارة عن n of x و y. تمام؟ شرط إن تكون المعادلة التفاضلية اللي هي بتكون على هذا الشكل إن هي بتكون تامة إذا كان ال my بتساوي ال nx. وإيه هي ال my يا دكتور؟ وال nx هي التفاضل الجزئي للدالة n بالنسبة للواي بيساوي التفاضل الدالة n جزئي بالنسبة لمين؟ للإكس. إذا تحقق ذلك فإن هذه المعادلة التفاضلية تامة ونمشي في إجراءات اللي هي حل هذه المعادلة. طيب نيجي نختبر كده نقول له بما إن ال my تساوي هنفضل دي بالنسبة للواي يبقى 3x زائد 2y و ال nx دي بتساوي 2x زائد الواي. هل الدالة دي تفاضلها بيساوي الدالة دي تفاضلها؟ نلاحظ أن الاثنين مش متساويين. الاثنين مش متساويين. يبقى نقول له بما ان ال my لا تساوي ال nx يبقى إذا المعادلة التفاضلية ليست تامة أو غير تامة. طب الحل إيه؟ قال لي هنبحث عن عامل مكامل. العامل المكامل ده هو اللي هو من خلاله هو عبارة عن دالة من خلاله إنني لما بنضرب طرفي هذه المعادلة في هذا المعامل المكامل بتتحول إلى معادلة تامة ونحلها بالطريقة المعتادة اللي أنا خدتها في المعادلة التفاضلية التامة. خلاص؟ فممكن يكون العامل المكامل ده بيعتمد على الإكس. ففي طريقة نقول كده أو بيعتمد على الواي. طيب هنقول له كده لما نقول إن العامل المكامل نبحث عن العامل المكامل. الاف لو كان المعامل المكامل بيعتمد على الاكس، الاف اكس بقى اللي هي الداله بتساوي الصيغه بتاعتنا اهي الام واي ناقص الان اكس على الان. دي بتطلع الداله صريحه في اكس. واحده تقول لي لو انا جبت الاف اكس ديت وبرضه عوضت في الصيغه اللي هي محطوطه ديت وطلعت لي اكس وواي فوق وتحت، تمام؟ يعني الداله في اكس وواي يبقى خلاص يبقى ديت ايه؟ غير صحيحه. تمام؟ فهنا نشوف اهو ادي الام واي عندي وادي الان اكس عندي، فنقول له كده 3 اكس زائد 2 واي زائد 2 واي زائد ناقص، هندخل الناقص هنا يبقى ناقص 2 اكس ناقص الواي على الان اللي هي دي. خلاص؟ الان اللي هي الاكس تربيع زائد الاكس واي. تمام؟ نبسط فوق وتحت ولو في عوامل مشتركه نسحبها بحيث تطلع لي اللي هي الداله اف اوف اكس. تمام؟ اهو فيبقى هنا ننظر تحت في المقام نلاقي فيه عامل مشترك اللي هو الاكس، فيبقى اكس او نفتح قوس اكس زائد واي. طيب فوق في البسط في حدود متشابهه 3 اكس وسالب 2 اكس يبقى اكس
خلاص. وهنا 2 واي وناقص واي يبقى واي بالموجب. اصبح في مقدار في البسط متشابه مع مقدار في المقام، يبقى يحذف مع بعضه ده. الناتج اللي عندي هيديني ايه؟ هيديني 1 على الاكس. يبقى الاف اوف اكس دي بتساوي 1 على الاكس، طلعت لي داله صريحه في اكس. يبقى اذا العامل المكامل، العامل المكامل اللي هو الميو اوف اكس، اللي هو العامل المكامل كده، العامل المكامل ميو اوف اكس دي بتساوي اي اس تكامل اف اوف اكس دي اكس. دي الصيغه بتاعت ايجاد العامل المكامل. خلاص. هنا لو كان العامل المكامل هنا بيعتمد على الاكس، دي الصيغه بتاعتها. تمام. هنا يبقى دي بتساوي، نعوض بقى عن اف اوف اكس بواحد على الاكس دي اكس، دي بتساوي اي اس لن اكس اللي هي بتساوي كام؟ الاكس عندي. دي العامل المكامل بضرب طرفي المعادلة في اكس نحصل على، او هنجد لما نضرب في اكس يبقى 3 اكس تربيع واي زائد اكس واي تربيع دي اكس زائد اكس تكعيب زائد اكس تربيع واي دي واي. لما نشوف بقى المعادله ديت عباره برضه عن ام اوف اكس وواي، ودي عباره عن ان اوف اكس وواي. خلاص ماشي كده. يبقى هنا بهذا الشكل ناخد نقول له بما ان الام واي دي بتساوي 3 اكس تربيع زائد 2 اكس واي. طيب و الان اكس اهو دي بتساوي 3 اكس تربيع زائد 2 اكس واي. نلاحظ ان الاثنين بيساووا بعض، هنقول له كده ايه؟ بما ان الام واي بتساوي ان اكس يبقى اذا المعادله تامه. نحل هذه المعادله عشان نوجد الحل العام لها. يبقى اذا نفرض ان الحل واي يكون على الصوره اف اوف اكس وواي تساوي السي، بحيث ان الاف اكس بتساوي الام اوف اكس وواي، والاف واي بتساوي الان اوف اكس وواي. بنحل المعادلتين دول مع بعض. تمام؟ اي ان الاف اوف اكس دي بتساوي 3 اكس تربيع واي زائد اكس واي تربيع، والاف واي بتساوي اكس تكعيب زائد اكس تربيع واي. ماشي. اسمحوا لنا نرقموا دي رقم 2 ودي رقم 1. خلاص؟ دي رقم 2 ودي رقم ايه؟ 1. هنحل المعادلتين دول مع بعض. هنمسك واحدة فيهم نكملها بالنسبة مثلا لإكس، والدالة اللي تطلع هنفضلها بالنسبة لواي، ونقارن حدود المعادلة اللي تطلع من التفاضل بالنسبة للواي بالتفاضل الجزئي دهوت بالنسبة لواي، عشان نوجد اللي هي الدالة اللي هو اتش اوف واي. خلاص. يبقى هنا بتكامل طرفي واحد بالنسبة لإكس.
يبقى الاف اوف اكس وواي هتساوي، لما نكمل دي بالنسبة للاكس يبقى اكس تكعيب واي زائد كامل دي بالنسبة لاكس يبقى الاكس تربيع على الاتنين واي تربيع زائد ثابت دالة في واي. تمام؟ بعد كده بنعمل ايه؟ بنفاضل ديت بالنسبة لايه؟ لواي بتفاضل 3 بالنسبة لواي نحصل على جزئي، بنفاضلها جزئي، يبقى الاف واي دي بتساوي اكس تكعيب زائد الاكس تربيع واي زائد الاتش داش واي، خلاص، زائد الاتش داش واي دي. خلي ديت معادلة كام؟ معادلة 4. معادلة 4 ديت هنقارنها بمعادلة كام؟ بمعادلة 2 بمقارنة 2 ب4 نحصل على ان الاكس تكعيب زائد اكس تربيع واي ديت تساوي الاكس تكعيب زائد اكس تربيع واي زائد الاتش داش واي. تمام؟ هنلاقي دي يحذف مع ديت وديت تحذف مع ديت، يبقى اللي هيتبقى لي الاتش داش واي دي بتساوي ايه؟ بتساوي 0. يبقى اذا الاتش داش واي تساوي ايه؟ 0. هنكامل دي بالنسبه للواي، يبقى بتكامل دي بالنسبه للواي، يبقى بتكامل الداله دي بالنسبه للواي يبقى الاتش اوف واي دي بتساوي ثابت 1 مثلا. هنعوض بقى من المعادله 5 دهيت في المعادله رقم 3 بالتعويض من 5 في 3 نحصل على شكل اللي هي الايه؟ المعادله اللي عندي اللي هي الاف اوف اكس وواي. يبقى اذا الاف اوف اكس وواي بتساوي الاكس تكعيب زائد اكس تربيع على 2 واي تربيع زائد ثابت 1 ولكن الاف اوف اكس وواي بتساوي سي، يبقى اذا الاكس تكعيب واي زائد اكس تربيع تقسيم 2 واي تربيع زائد سي 1 دي بتساوي ايه؟ بتساوي سي. انا ممكن ايه؟ نسيبها كده او ننقل دي الناحيه الثانيه ونفرضهم بثابت ايه؟ اخر، يبقى الاكس تكعيب واي زائد اكس تربيع على 2 واي تربيع بتساوي سي ناقص سي 1 اللي هي هنرمز لها بالرمز ايه؟ سي سمول صغيره. خلاص؟ سي سمول. ماشي كده؟ يبقى اذا الحل هو اكس تكعيب واي زائد اكس تربيع على 2 واي تربيع دي بتساوي الايه؟ السي، وهو المطلوب اللي انا عارفه. دي الحل العام لهذه الايه؟ المعادله التفاضليه اللي عندنا. خلاص؟ ناخد مثال آخر كده. طبعا عشان تعملي تشيك على هذا الحل بتفضلي الدالة اف ده بالنسبة للاكس، يعني هتفضلي ديت هيطلع لك المعادلة التفاضلية. يعني لو فضلتي طرفي هذه المعادلة بالنسبة للاكس هيطلع لك المعادلة التفاضلية الايه؟ المعطاة عندك في رأس السؤال. خلاص؟ طيب ناخد مثال تاني.
بيقول لي هنا اوجد الحل العام، اوجد الحل العام للمعادلة التفاضلية. مثال: اوجد الحل العام للمعادلة التفاضلية. المعادلة التفاضلية اللي هي x كوزين y ناقص y ساين y دي y dy زائد الإكس ساين واي زائد واي كوزين واي دي اكس. خلي بالك بقى ايه من ترتيب المعادلة. هنا الاكس كوزين واي ناقص واي ساين واي دي واي زائد اكس ساين واي زائد واي كوزين واي. هنا طبعا عشان نوجد الحل العام ونشوف ما اذا كانت تامه ولا مش تامه، نشوف. طبعا هنا لازما هترتب المعادله. هنا طبعا بيبدا بدايه ادي الام، دي الام، يعني انا ممكن نكتبها كده: الاكس ساين واي زائد واي كوزين واي دي اكس زائد اكس كوزين واي ناقص واي ساين واي دي واي ناقص واي ساين واي دي واي. دي بتساوي ايه؟ بتساوي صفر. خلاص. هنا طبعا ديت الام وديت الايه؟ الان. خلاص. مفيش ولا ايه يعني ممكن ايه يحدث خطأ و خلاص. يبقى هنا هنقول كده اهو، لازم الاول نشوف الترتيب ايه بالظبط. يبقى الام عندي هيبقى الام عندي هنا كده، الام هتكون عندي كده الام بتساوي الاكس ساين واي زائد واي كوزين واي، والان بتساوي الاكس كوزين واي ناقص واي ساين واي. خلاص. طبعا دي هنفضلها بالنسبه للواي ودي بالنسبه لمين؟ للاكس. هنقول له بما ان الام واي دي طبعا بتساوي اكس كوزين واي، ماشي، زائد طبعا تفاضل ديت بالنسبه للواي دي عباره عن حاصل ضرب ايه؟ دالتين، يبقى الاولى في تفاضل الثانيه زائد الثانيه في تفاضل الايه؟ الاولى. تمام؟ يبقى الاولى في تفاضل الثانيه يبقى زائد واي في سالب ساين واي زائد الثانيه في تفاضل مين؟ في تفاضل الاولى، يبقى كوزين واي. تفاضل واي بالنسبه لواي وكوزين ايه؟ كوزين واي. خلاص. اللي هي هتساوي كده الاكس وكوزين واي ناقص واي ساين واي زائد كوزين الايه؟ الواي. ديت اللي هي تفاضل مين؟ تفاضل الام بالنسبه لمين؟
تفاضل ان بالنسبه للواي. خلاص؟ طيب نجيب الايه تفاضل ان بالنسبه للاكس، دي بتساوي تفاضل ان بالنسبه للاكس اهو، يبقى كوزين واي فقط، كوزين واي فقط، لان تفاضل ده بالنسبه للاكس ده يعتبر ثابت، تفاضل الثابت بصفر، لان انا بنفاضل جزء دلوقتي. خلاص؟ طيب يبقى اذا دلوقتي نلاحظ ان الان اكس اللي هي بتساوي كوزين واي لا تساوي الام واي اللي هي بتساوي الكلام ده، بما ان الام واي لا تساوي الان اكس، يبقى اذا المعادله التفاضليه ليست تامه. ليست ايه؟ تامه. الان بنبحث عن عامل مكامل، نبحث عن عامل مكامل، نبحث عن عامل ايه؟ مكامل. العامل المكامل ممكن يعتمد على الاكس او ممكن يعتمد على الايه؟ على الواي. فهنا نقول له كده نبحث عن عامل مكامل اف اوف اكس هتساوي الام واي ناقص الان اكس على الان، على الايه؟ على الان. تمام؟ على الان. طيب دي بتساوي اهو الام واي اهي اكس كوزين واي ناقص واي ساين واي زائد كوزين واي ناقص الان اكس ناقص كوزين واي، ناقص كوزين واي، هنا ناقص كوزين ايه؟ كوزين واي، ناقص كوزين واي هنا ماشي، على الان اللي هي بتساوي ايه؟ الاكس كوزين واي ناقص واي ساين واي. طيب هنا نبسط البسط والمقام، هنا كوزين واي ناقص كوزين واي يبقى ايه؟ هيروحوا مع بعض، هيتبقى لك فوق في البسط ايه؟ اكس كوزين واي ناقص واي ساين واي على الاكس كوزين واي ناقص واي ساين واي. يعني يلاحظ ان المقدار اللي في البسط هو نفسه اللي في المقام، يبقى ناتج القسمه بتاعه بيساوي كام؟ 1. يبقى الاف اوف اكس بتساوي كام؟ 1. يبقى اذا العامل المكامل، العامل المكامل هو ميو اوف اكس اللي هي بتساوي اي اس تكامل اف اوف اكس دي اكس، اللي هي بتساوي اي اس تكامل الواحد بالنسبه للاكس اللي هي بتساوي اي اس اكس. دي العامل المكامل، دي العامل الايه؟ المكامل. هنضرب طرفي المعادله بضرب طرفي المعادله التفاضليه في اي اس اكس، اي اس اكس نحصل على اهو لما نضربها في الاي اس اكس هيبقى هنا الاكس ساين واي زائد واي كوزين واي مضروبه في اي اس اكس كده دي اكس زائد اي اس اكس مضروبه في اكس كوزين واي ناقص واي ساين واي دي واي. دي بتساوي صفر، دي بتساوي ايه؟ بتساوي الصفر، بتساوي صفر. ماشي كده؟ فنلاحظ ان الام هنا، الام دي بتساوي، الام بقى هتساوي هنا اهو، الام هتساوي الاكس ساين واي ساين واي
اي اس اكس زائد واي ساين كوزين واي اي اس اكس، والان هتساوي الاكس كوزين واي اي اس اكس ناقص اي اس اكس مضروبة في الواي ساين ايه ساين واي. ماشي كده؟ ديت اللي هي الايه اللي يعتبر الام الايه الجديدة والان الجديدة بعد ما ضربت في العامل الايه العامل المكامل. لما نيجي نفاضل المعادلة الأولى ديت بالنسبة للواي، فهنحصل على الاكس كوزين واي اي اس اكس ناقص واي. طبعا هنا هنفاضل دي بالنسبة للواي، الأولى في تفاضل الثانية زائد الثانية في تفاضل الايه الأولى كده، يبقى الأولى في تفاضل الثانية يبقى سالب واي ساين واي مضروبة في الاي اس اكس زائد الثانية في تفاضل الأولى يبقى اي اس اكس تفاضل الواي بالنسبة للواي بي كوزين اهو واي. خلاص ديت يبقى انا فضلت دي بالنسبة للواي ادتني هذه الدالة، وهنا هذه الايه الدالة. خلاص فيبقى دي بتساوي اكس كوزين واي اي اس اكس وطبعا هنا هننزل لك واس، يبقى طبعا هيبقى سالب واي ساين واي اي اس اكس زائد اي اس اكس كوزين واي. طيب هنفاضل دي بالنسبة للإكس اللي هي الN إكس، هنفاضلها بالنسبة للإكس. طبعا دي يعتبر ثابت ودول عبارة عن حاصل ضرب إيه؟ دالتين، يبقى كوزين واي. خلاص الأولى في تفاضل الثانية يبقى الإكس إي أس إكس زائد الثانية في تفاضل الأولى إي أس إكس فقط أهو. ماشي. طبعا تفاضل دي بالنسبة للإكس بنفسها ناقص إي أس إكس مضروبة في الإيه؟ في الواي ساين واي. هندخل دي بتساوي كوزين واي مضروبة في الإكس إي أس إكس زائد إي أس إكس كوزين واي. تمام. ناقص اي اس اكس مضروبه في الواي ساين واي. لما نلاحظ هذه المعادله، نقارن هذه المعادله وهذه المعادله، هنلاحظهم الاثنين متساويين. خلاص يبقى اذا نلاحظ ان الام واي بتساوي الان اكس، يبقى بالتالي ان المعادله التفاضليه تامه. يبقى نفرض الحل على الصوره اف اوف اكس وواي بتساوي سي، بحيث ان الاف اكس بتساوي الام والاف واي بتساوي الايه الام. خلاص يبقى بحيث ان اللي يبقى الاف اكس يبقى اذا الاف اكس
تساوي الام اللي هي اكس اي اس اكس، اكس اي اس اكس مضروبة في ساين واي زائد واي اي اس اكس كوزين واي، دي نمرة واحد. والاف واي دي بتساوي الاكس كوزين واي اي اس اكس وناقص اي اس اكس مضروبة في الواي ساين ساين واي، دي نمرة اثنين. هنعمل عملية تكامل لمعادلة واحد بتكامل معادلة واحد بالنسبة للإكس كده، فهنحصل على إن الإف أوف إكس أهو دي بتساوي تكامل ساين واي إكس إي أس إكس دي إكس، خلاص، زائد تكامل واي كوزين واي اي اس اكس دي اكس، خلاص ماشي كده. طيب طبعا دي تعتبر كثابت عندي، هنستخدم اللي هي طريقه التكامل بالتجزيء على هذه اللي الداله، فديت بتساوي ممكن نكتبها بهذا الشكل. طبعا ساين واي هنا مضروبة في اللي هي اكس دي اي اس اكس اللي هي الدالة الأصلية للدالة اي اس اكس عبارة عن ايه؟ عن اي اس اكس نفسها. لما نيجي نجيب تفاضل اي اس اكس هيديني اي اس اكس مضروبة في الاكس، هتبقى دي عبارة عن اليو وديت اللي هي الدي ايه؟ الدي في. فيصبح هنا دي بتساوي، هيكون بيساوي كده دي بتساوي ساين واي مضروبة في الاكس اي اس اكس ناقص الفي دي يو، ناقص الفي دي يو ناقص تكامل ساين اكس ساين واي اي اس اكس دي اكس زائد تكامل ديت زي ما هيكون عباره عن ايه؟ عن اي اس اكس في الواي كوزين واي زائد اللي هو داله في ايه؟ داله في واي. خلاص استخدمت خاصيه الايه؟ اللي هي قاعده التكامل بايه؟ بالتجزيء بهذا الشكل، فنحصل على ان الساين واي اكس اي اس اكس ناقص ساين واي اي اس اكس نفسها، لان تكامل اي اس اكس بالنسبه للاكس هي نفسها، زائد اي اس اكس مضروبه في الايه؟ في الواي كوزين واي زائد الاتش داش زائد الاتش اوف واي ديت اللي هي الداله اف. هنعمل يعني ايه دلوقتي؟ هنفاضل الداله اف ديت بالنسبه للواي، يعني خلي ديت معادله رقم كام؟ 3 بتفاضل الداله اف بالنسبه للواي جزئي، بالنسبه للواي ايه؟ جزئي. لما نفاضل بالنسبه للواي جزئي هيديني ايه بقى؟ هيديني هنا الاكس، يبقى الاف واي هتساوي الاكس كوزين واي اي اس اكس ناقص تفاضل ديت بالنسبه للواي كوزين واي اي اس اكس زائد
تفاضل ديت بالنسبة للواي يبقى هتكون عبارة عن اي اس اكس الأولى في تفاضل الثانية زائد الثانية في تفاضل الأولى، يبقى هنا سالب واي ساين واي ناقص الثانية في تفاضل الايه؟ الأولى زائد الثانية في تفاضل الايه؟ الأولى، يبقى كوزين ايه؟ كوزين واي. خلاص؟ ديت نفك نزيل الأقواس، يبقى دي بتساوي اكس كوزين واي اي اس اكس ناقص اللي هي كوزين واي اي اس اكس زائد هنا هيبقى سالب واي اي اس اكس ساين واي زائد اي اس اكس في الواي كوزين واي. طبعا هنعمل عملية مقارنة لمين؟ لمعادلة 4 ومعادلة 2 بمقارنة معادلة 4 و2. لما نقارن معادلة 4 و2 هنا ادي معادلة 2 اهي وادي معادلة 4 اهي. خلاص؟ فهنلاقي ان ده اهو هنكملها ان ده شبه ده هيحذفوا مع بعض. تمام؟ ماشي كده؟ واللي هي سالب واي اي اس اكس ساين اكس هتحذف دي مع ديت. خلاص؟ هيتبقى لي هنا اللي هي كوزين واي اي اس اكس زائد اي اس اكس كوزين واي ديت برضه هنا في كوزين واي بالموجب وهنا كوزين واي بالسالب، يبقى يحذفوا مع بعض. خلاص؟ هيبقى هنا اهو الاول كده نقول بمقارنه 4 و2 فنحصل على ان الاكس اذا اكس كوزين واي اي اس اكس ناقص اي اس اكس مضروبه في الواي ساين واي دي بتساوي الاكس كوزين واي اي اس اكس ناقص كوزين واي اي اس اكس زائد سالب واي اي اس اكس ساين واي سالب واي اي اس اكس ساين واي زائد اي اس اكس كوزين واي زائد اللي هي ايه؟ الاتش داش اوف واي زائد الاتش داش اوف واي اللي هي المعادله رقم 4 اللي هي دي زائد الاتش داش اوف واي. تمام؟ زائد الاتش داش اوف ايه؟ الاتش داش اوف. تمام كده؟ طيب دي لما نعمل عمليه مقارنه دي بتساوي طبعا دي هيحذف مع ديت. خلاص؟ وديت هتحذف مع ده وديت هتحذف مع ديت، هيتبقى لي ان الاتش داش واي دي بتساوي ايه؟ بتساوي الصفر. يبقى الاتش اوف واي دي بتساوي لما نعمل عمليه تكامل يبقى الاتش اوف واي دي بتساوي ايه؟ الثابت سي واحد. هنتعوض في معادله 3 بالتعويض في 3 نحصل على ان الاف اوف اكس واي دي بتساوي الاف اوف اكس واي دي بيساوي هنا بتساوي هنا ساين اكس اي اس اكس ساين اكس اي اس اكس ناقص ساين واي مضروبة في الاكس اي اس اكس ناقص ساين واي اي اس اكس زائد اي اس اكس مضروبة في الواي كوزين واي زائد سي واحد. ولكن الاف اوف اكس
بتساوي السي، يبقى إذا الحل العام بيكون على الصورة x ساين y e أس x ناقص ساين y e أس x زائد e أس x y كوزين y زائد ثابت واحد. دي بتساوي الايه؟ بتساوي سي. ممكن ننقل دي هنا الناحية التانية فيصبح الاكس ساين واي اي اس اكس ناقص ساين واي اي اس اكس زائد اي اس اكس مضروبة في الواي كوزين واي. دي بتساوي ثابت وليكن سي كابيتال كده بهذا الشكل. هو دي الحل العام للمعادلة المطلوبة. بكده نكون قد انتهينا من هذه المحاضرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.